Made in Algérie. Made in Algérie. ها الشيف. الله يعطيك الصحة. هذه ومن بعد هذه مايونيز. مايونيز، sauce mayonnaise، oui. الكاتشب ما تخدمهاش؟ نقدروا نخدموها سيدي. هذو مع l'importation. احنا رايحين بالعقل. كي راح يدوا. Bien sûr، هذه دوك هاد الامور كاع الدولة حبستهم، mais لازم نتوما تعطوا اشارة باش تلبوا السوق الوطنيه. يعني نشوف ما شاء الله جوده، وبالك le produit تاعكم نثيقوا فيه اكثر من ال produit اللي رانا نجيبوه من الخارج. Parce que لنا تهضر على الفاتورة هذا تاع 40 مليون دولار، حاول جواب. الدولة من تاخذ قرار باش تمنع استيراد هذه المواد، لان عارفه باللي ابنائها قادرين باش ينتجوا هذا المنتوج وينتجوه بجوده احسن. شوف هذه راه ويخلق مناصب لهنا شغل. شوف le fromage هذا، حتى l'emballage ما شاء الله، الله يعطيك الصحه. Voilà. احنا نشجعوا هذه الامور، وهادو نتائج اجهزة الدعم اللي كانوا يقولوا اجهزة الدعم فاشله. ها اجهزة الدعم واش عطات.